CSB في كاس افريقيا. نتائج غير مرضية سمير في مباريات الذهاب امام نوادي ضعيفه. نبداو بشباب بلوزداد. الجمهور surtout الشباب. surtout même JSK. ما في ضد. نبداو بسي ار بي. سي ار بي في ليبيريا، champion d'Algérie. ستاد شباب. ستاد شباب، je m'attendais au moins CRB تماركي un but. ما كانش ضغط على الجمهور. ليبيريا. علي ما كانش ضغط الجمهور، ستاد كبير. وغدوه تلعب مع فرق كبيرة كيما كيفاش تلعب؟ كيفاش تلعب؟ كانت يعني انتقادات كبيرة يعني الكوكي، خاصة في طريقه اللعب تاع شباب بلوزداد، c'est dommage. C'est bon، CRB va se qualifier في ال match retour، c'est sûr. في سطيف. mais هذا ال début هذا vraiment c'est un début pour la JSK. même JSK يتكاليفا. نروحوا بشويه، CRB دوكا JSK، شفنا واش صرا مع JSK، c'est la suite de trois résultats du championnat. mais كنا نستناو déclic بعد ذهاب المدرب. déclic؟ بيناتي هذه اللي كانت بوخنشوش اللي قدم اعتذاراته امس، وقال لك الناس اللي قالوا درتها بالعاني، قال لك انا مستحيل نديرها بالعاني. ما رضوان ما دارهاش بالعاني، heureusement ما دارهاش بالعاني. mais une équipe مازال ما ماركاتش but، normalement عندك l'occasion تاسيوريها، دير une panenka. هذا تصرف غير مسؤول، غير مسؤول، والاعتذارات في محلها، ولكن ما لازمش تعاود. خلينا نعاود نشوفوا، ربما علي بن شيخ بالك يعطينا حاجة اخرى. يعني واش رايك في هذا؟ كي تكون رابح 2-0 3-0 مقبول. بالك. بالك، ولكن هكذا ما بيش. انا ما فهمتش كيفاش خمم. هذا الهدف اللي تسجل ضد شبيبة القبائل في ملعب ايضا كان فارغ تقريبا. هاي لك الضربه، تفضل عليه، ما نقدرش. نشوف بالعقل. هاي شوف، parce que التلفزيون ما تبقاش ساكت هكذا. لا لا، راني نشوف، راني نشوف، نقول لهم راني نشوف. هاي شوف. راني نشوف. هاي شوف. برا بعيد. انا ليا هذه ماشي à la panenka، سميها كيما حبيت. نقول لك علاش. علاش؟ قول لي. parce que à la panenka déjà تجي تاخذ l'élan باش زعما تضربهم force باش ال goal يشوازي un coin. تضربها من بعد. Et secundo كي تضرب تضرب هكذا بهذه. هنا شوف ال corps تاعو رايح هكذا، عاود وريه، رايح هكذا وضارب هكذا. عاود وريه، هاي هاي. شوف ال corps تاعو وشوف ال pied تاعو droit، يجبد شوية على droite وال corps تاعو جابد منها، شوف. déjà قريب للبالون. شوف شوف، قريب. normalement non، راني كتجي من البعيد باش الجول يحسب اكبر على الضرب. y a une nonchalance. لا لا، شوف ال corps، شفت كيفاش؟ ال corps رايح. كيف ضربها؟ c'est le technicien اللي هو يهضر JSK، ولكن تعتبر بلي JSK تقدر تكاليفيا في ال retour امام؟ نتمنى لهم انا. CRB ما لعبوش مليح. CRB كيف كيف، نتمنى، ما هو CRB ما لعبوش مليح في l'aller، نتمنى لهم. فوتوا في زوج كي CRB. نتمنى لهم يتكاليفيا في زوج. في زوج يلعبوا في الصيف. رضوان، المفروض هي فريق. نشوفوا بيسعد. لا، فريق دار من اهدافه الرئيسية رابطه الابطال افريقيا اللي هو شباب بلوزداد. من المفروض انه هذا فريق مغمور، فريق هذا تاع ليبيريا. تاع ليبيريا هذا بو رونجرز، من المفروض انه يفوز تما في مونروفيا، يفوز لانه هو الدور التمهيدي الاول. هو لا، يعطيك الصحه، دور تمهيدي كما نشوفوا في اوروبا، عندما الفرق الكبيرة تلعب مع الفرق الصغيرة تشوف 4-0 5-0. هنا من المفروض، وانا مع المناصرين تاع شباب بلوزداد عندما انتقدوا طريقه لعب الكوكي. طريقه لعب الكوكي، لان من المفروض انه يفوز بهذه المباراة. كون سجلها بوخنشوش واش يقولوا؟ ماشي بالطريقة هذه تسجلها. non، كون سجلها، كون تسجلها. 0-0. معليش، كون تسجل. واش يقولوا؟ وتحمل مسؤوليته. واش يقولوا كان سجلها؟ إيه سجلتها. ايه سجلها. مع فريق ما لعبش مع. ايه بطريقه. اسمع، زيدان كي دارها، زيدان راه مع منتخب ايطاليا. finale coupe du monde. c'est pas facile ثاني ديرها في ال championnat. واش قال finale coupe du monde؟ هو قال لك شفت زيدان، لقيت باللي مازال الوقت، حتى وما نسجلهاش على بالي بلي نقدروا نعاودوا نرجعوا. D'accord. Si انت راك 0-0، deuxième mi-temps تجيك بينالتي تراطيها. trois défaites de suite. Non، هو trois défaites de suite وما سجلش حتى هدف. هو تحمل مسؤوليته، طريقه يعني la tirer بهذيك la façon، تحمل مسؤوليته اللي ممكن هاد la défaite زاد الضغط على الفريق. زاد الضغط، صح. نتمنى ان شاء الله يفوزوا ويتاهلوا، وان شاء الله يكون هو يساهم في التاهل تاع الفريق. ان شاء الله. نغلقوا هاي دوك نشوفوا هذا اللعب دوك، passer لي passer لك بحرها من لها ما كاش. ها شوف شو تقول، راك تشوف ما صاحبي ما problème problème. ما نقدروش نغطيو الشمس بالغرب. problème تكلمنا عليه، ما نعاودوش نوليو ليه. problème تكلمنا على التسيير ما كاش، هذه وحده. ولكن ce qui me fait mal، à partir du moment اللي نقولوا تسيير ما كاش، الناس اللي تسير. ماشي ما كاش اللي راهم يسيروا بعاد عن التسيير. ممكن نقولوا راهي الظروف تقول هكذا، يجيبوا مدرب يقعد 2 دقائق ويدي 100,000 يورو ويروح ببقرة الحلوب الجزائر، عاطي الدراهم للناس. tout ça واش عليه jusqu'à là نقولوا، بصح ce qui est grave، انا هذه اللي ما نتقبلهاش، يا سيدي pousse-ballon، زعما نتصور معاك ونعطي لك 2 مليون 500 par mois، 250 مليون، 300 مليون، 350 مليون في الشهر. ما نقولش وانا على بالي علاش، mais يعني خطرات نجي نعاود نولي جايح، ما نقولش هذا واش يجيب، هذا واش يجيب، انا فهمني واش يجيب. كيف انت 250، 200 تلحق كاين 4 مليار la masse salariale؟ 4 ملايير. 4، كاين اللي 5، كاين اللي 5 وشي. 5. pour un résultat، quel résultat؟ زيد يباتوا بيتهم، لان majorité des joueurs في les clubs كاع اللي رانا نشوفهم الكثرة جايين من كل dispersés. هل le niveau اللي رانا نشوفوه niveau حابط؟ هل ما يخليكش انت واحد يخمم ياكلو قلبه يقول انا niveau ما كاش؟ علاش ما نديرش 90% ولا 95% اللاعبين تاع نديرهم في فريق منا من هذيك المنطقه؟ قال من وهران بانزو لامسيو، قال من منطقة وهران. وكاين les joueurs. معمره. قال من جهة الشرق بين سطيف والسياسي ولا يديو من تما. علاش تجيبوا 20 من الغرب وما عارف منا ومن ال centre ومنا وظلوا تبدلوا وظل يدور ناعور هذيك auto-tamponneuse، دور برك دور برك؟ pour quel résultat؟ pour des sommes faramineuses يروحوا، le résultat ما كاش. على ما تجيبش، على ما تجيش تعرف. صح تاع. mais نقطة استفهام. le jour وين لازم تكون المحاسبه، انا نشوفوا في اي ميدان يتحاسبوا، كره القدم ما كاش. tant que ما يتحاسبوش، les milliards يروحوا. نروحوا لاخر.